l'exercice D. في هاد لا بارتي هادي غادي نهضر على le vestimentaire et la communication عند la secrétaire de direction, c'est-à-dire الهندام ديالها والتواصل. Alors pour le vestimentaire est le look de la secrétaire. La bonne tenue de la secrétaire donne une bonne impression aux autres collègues supérieurs. Alors الكاتبة أو الكاتب الإداري خاص يكون تيلبس مزيان ويكون إنسان يهتم بالهندام ديالو. La tenue doit être propre, bien repassée, agréable à la vue. La secrétaire peut porter une jupe ou un pantalon et une chemise. Les couleurs de base sont le noir, le blanc, le bleu marine, le beige, le vert. Alors خاصو يكون أو خاصها تكون اللباس خاصو يكون نقي، يكون محدد. اللباس اللي يمكن تلبس السيدة يمكن لها تلبس اون جيب ولا سروال ولا شميز والسروال. ولي كولور اللي تيكونوا داخل الإدارة اللي معروفين هو الأسود، الأبيض، الأزرق غامق، الباج والأخضر. Pour le soin corporel, être propre et utiliser un déodorant. الإنسان خاصو يكون نقي وكيستعمل الديودورون باسكو نهار كامل كيكون واقف وخاص تكون الريحة ديالو مزيانة. Elle doit être bien coiffée, un maquillage léger, les ongles limés, les mains propres. الشعر من الأحسن يكون مجموع باش ما يبقاش في لي ماشين اللي تيكونوا في لونتربريز اولا في الاداره وما يتسبب لناش في شي مشكل. لو ماكياج بطبيعه الحال خاصو يكون خفيف. لي زونغل ديما الضفار ديما مقطعين واليدين نقيين. علاش؟ لاننا تنهزو الاوراق الاداريه في يدينا وخاصنا ما نوسخوهمش. اكسسوار كي كونفيان افيك لي فيتمون. بالنسبه لي بيجو خاصو يكونوا تيتمشاو مع الناس اللي تلبسوا وما يكونوش trop voyants باينين بزاف. لا كومونيكاسيون بالنسبه للتواصل اللي هو واحد العنصر مهم في العمل ديالنا. كاينين دو بوين مهمين في هاد لابارتي هادي. كاين اولا بعدا ليكوت اكتيف، الاستماع بتركيز وبانتباه خلال العمل باش يمكن المردوديه ديالي في العمل تكون صحيحه. كاينين دو بوين لا ريفورمولاسيون اي لو كيستيونمون في هاد لابارتي هذا. تنستعملوا هاد تقنيات التواصل باش نتفاهموا مع المخاطب، باش نفهموا المخاطب اش طالب منا كعمل ونأديوه على احسن وجه. كاينه لا reformulation, une technique de communication qui permet d'exprimer autrement une idée pour clarifier la conversation. هي تقنيه ديال التواصل اللي كنستعملوا من خلالها الكلمات ديالنا الخاصه للتعبير عن فكره معينه وتوضيحها. كاينه لا reformulation ايكو، وعندكم هنا المثال إعادة الصياغة عن طريق الصدى. عندكم لا ريفورمولاسيون ميغوار، إعادة الصياغة كمرآة. وعندكم لا ريفورمولاسيون غولي، إعادة الصياغة. لو غولي هنا تيحيلنا على لو سبور، يعني واحد كيمد الآخر للتوضيح وللاقتراب من الهدف. لا ريفورمولاسيون biaisée. Pour savoir, il faut demander. لكي نفهم يجب أن نسأل. pour يعني هنا إعادة الصياغة. Demander plus à l'interlocuteur pour pouvoir mieux comprendre. La reformulation appuie. المخاطب تيقول جملة وحنا تندعمو ديك الجملة. سي تو افي سا، سي تو افي كوريكت، هادشي صحيح اللي تتقول.
هادشي اللي تتقول هو اللي كاين. سي اون بون ريمارك. الرأي ديالك في محله. لا غوفورميلاسيون سانتيز، إعادة الصياغة عن طريق التلخيص، وعندكم هنايا ان اكزامبل. لا غوفورميلاسيون ديدكتيف، إعادة الصياغة عن طريق الاستنتاج. بالنسبة لو كاستيونمون هما جميع أنواع الأسئلة اللي كاينين تقريبا في اللغة الفرنسية. كاين لا كاستيون اوفرت، السؤال المفتوح، واللي هنا عندك تتحاول تحط سؤال مفتوح على المخاطب لانترلوكوتور باش تخليه يعبر على راسو وتحاول تفهم منه اكثر لا سيتوياسيون الظرفيه. لا كاستيون فيرمي، هنا السؤال المغلق بوغ باش تنعرفوا تيكون الجواب عليه بنعم او لا. لا كاستيون روتور، هنا كتجاوب على سؤال بسؤال باش كل مرة تفهم أكثر. لا كاستيون الترناتيف، السؤال الاختياري. وعندنا لا كاستيون سوجستيف، السؤال اللي تيحيل على فكرة أخرى. عندنا لا كاستيون كونديسيونيل، السؤال الشرطي واللي تيبدا ديما بسي. سي جو فو في اون ريميز فوز الي كوموندي، واش الا درت لك تخفيض غادي دير لي طلبيه. لا كاستيون ريتوريك، عندكم هنا ان اكزامبل. لا كاستيون ميغوار، السؤال المرآة. ولا كاستيون ريكوشي، لا كاستيون انديريكت، السؤال الغير المباشر. وكل كاستيون عندكم فيه هنا un exemple. Merci beaucoup. Je vous retrouve dans la partie